هقول لك الفرق ما بين الانابيب الزرقاء والانابيب الحمراء. ان عندنا الكابيلاري تيوب في منها نوعين، في منها اللي بنسميه ريد كابيلاري تيوب، والتانية بنسميها بلو كابيلاري تيوب. لو احنا بصينا كده اهوت هنلاقي ديت مكتوب عليها نون هيبرينايزد، لكن ديت مدهونه من جوه هيبرين. ديت هستخدمها في ايه ودي هستخدمها في ايه؟ ماشي. اللي مدهونه هيبرين من جوه ديت انا ممكن اخد عينه دم واعمل بيها بلاد جازز لطفل. في اجهزه بتقيس البلاد جازز في الدم عن طريق الكابيلاري تيوب. بهذه الصورة ديت أنا بملاها، وطبعا الدم بيتملي فيها عن طريق الخاصية الشعرية. ديت أنا بستخدمها لما أكون أنا مثلا عاوز أشوف الهيماتوكرايت وأشوف نسبة الهيماتوكرايت قد إيه، وببدأ أنا أحسبها لما أكون بعمل صورة دم. وليها استخدامات برضو أخرى، وديت برضو ليها استخدامات أخرى لا داعي لذكرها، لكن إحنا بس عاوزين نفرق بين الاتنين. اللي ديت من جوه مدهونة هيبارين فيها مادة منع للتجلط الدم، ولكن ديت ما فيهاش مادة منع للتجلط. دي كابيلاري تيوب ودي كابيلاري تيوب، ديت نفس القطر ودي نفس القطر، ديت نفس الطول وديت نفس الطول. وعاوزين بس نقوم نقرب كده اهوت عشان تبان ايه الصورة الكلام دوت، عشان نبين الكلام ده عشان تعرفوا ايه الفرق. ماشي. كلام كده تمام واضح.